وحلقوا رؤوسهم وكسروا ونحروا وحمدوا الله على تمام حجهم وشكروا. أولئك يوفون أجرهم مرتين بما صبروا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. إذا أفادوا لزيارة الطواف مطهرين ولسعي بين الصفا والمروة محملين وبالحجر الأسود مستلمين ومطهرين وبماء زمزم شاربين ومتطهرين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. سبحان ذي الملك